أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد. رسول الله صلى الله عليه وسلم رحمة، عاش وهو رحمة عليه الصلاة والسلام. قال الله جل وعلا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول سبحانه وتعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فرسول الله صلى الله عليه وسلم آتاه الله قلبا رحيما، فهو رحيم بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم، بالمسلم والكافر والصغير والكبير، رحيم حتى بالحجر وبالشجر بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم. فبعثه الله رحمة للعالمين. تأتي تلك الحمرة فترفف أمامه صلى الله عليه وسلم، فيقول: من فجعها بأبنائها ردوا عليها أبنائها، ردوا عليها أولادها، كما قال صلى الله عليه وسلم. يدخل بستانا لأحد الأنصار، فلما رآه الجمل حن وذرفت عيناه، فيأتي إليه صلى الله عليه وسلم فيمسح ثفراه، ثم يقول: لمن هذا الجمل؟ لمن هذا؟ فجاءه ذلك الأنصاري صاحب هذا الجمل فقال: لي يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم: أما تخشى الله في هذا الحيوان الذي ملكك الله إياه؟ إنه شكى أنك تجيعه وتدئبه. هذه رحمته صلى الله عليه وسلم. كان له جذع يخطب عليه، فبني له بأبيه وأمي صلى الله عليه وسلم منبرا فعلى عليه، فلما ارتقى على المنبر حن ذلك الجذع حتى سمع كل من في المسجد صوته وهو يحن، فنزل صلى الله عليه وسلم فمسح عليه فسكت، وفي رواية فمسح بيديه حتى سكت. هذه رحمته صلى الله عليه وسلم. ينزل من على المنبر حينما رأى الحسن والحسين وهما يمشيان ويعثران، فينزل ويقطع الخطبة، ثم ينزل فيحملهما ويصعد بهما إلى المنبر، ثم يقول: صدق الله، إن من أموالكم وأولادكم فتنة. ثم قال: رأيت هذين الصبيين يعثران فلم أتحمل، رحمة منه صلى الله عليه وسلم. يأتي بأبيه وأمي صلى الله عليه وسلم إلى ذلك اليهودي، صبي كان يخدمه، فحينما مرض فزاره صلى الله عليه وسلم وهو في سكرات الموت، فعرض عليه الإسلام وقال: أسلم. فنظر ذلك الصبي إلى أبيه فقال: أطع أبا القاسم. فشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: الحمد لله الذي أنقذه من النار. رحمة منه صلى الله عليه وسلم. رحمته للصغير ورحمته للكبير. تأتي تلك العجوز فتوقفه صلى الله عليه وسلم فيقف ويستمع إلى كلامها، رحمة منه صلى الله عليه وسلم، حتى أنهت كلامها: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. رحمة للكبير ورحمة للصغير، رحمة لكل شيء بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم. يرفع إليه ابنه إبراهيم وهو يغرغر في سكرات الموت، فيبكي صلى الله عليه وسلم، فيقول عبد الرحمن بن عوف: أنت يا رسول الله؟ قال: نعم يا ابن عوف، هي رحمة في القلوب، رحمة أنزلها الله سبحانه وتعالى. يأتي إليه ذلك الأعرابي الأقرع ابن حابس، فرآه يقبل أطفالا، فيقول: هل تقبلون الأطفال؟ قال: نعم. قال: والله إن لي 10 من الأبناء ما قبلت أحدا منهم. فيقول عليه الصلاة والسلام: وهل أملك أن منع الله منك الرحمة ومسخها من قلبك؟ هذه الرحمة أيها الأحباب التي أعطاه الله إياها رحمة للعالمين. تعلم منه أصحابه صلى الله عليه وسلم وتعلموا من هذه الرحمة، فهو رحمة مهداة بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم. رحمة لا يجاريها رحمة بأمته عليه الصلاة والسلام، حتى بالكفار حينما آذوه وحاولوا بقتله صلى الله عليه وسلم، وذهب إلى الطائف لكي يعرض دينه وليعرض موضوعه على أهل الطائف، فرجموه بالحجارة حتى أدموا قدميه. فلما بلغ صلى الله عليه وسلم قرن الثعالب، جاءه جبريل ومعه ملك الجبال، فقال ملك الجبال:
سلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: إن الله أمرني أن أأتمر بأمرك، فإن أردت أن أطبق عليهم الأخشبين فعلت. قال: لا، بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبده وحده لا يشرك به شيئا، فصلى الله عليه وسلم، فهو رحمة للعالمين. أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد.